وصفة اليوم مبسة معسلة طرية تذوب في الفم، تحبوها بالعسل ولا بلاش. نجوزو المقادير الوصفة ونجوزو للتحضير. واش نحتاجو المقادير تاع المبسة؟ اولا العسل، تحبوا تزيدوه تحبوا ما تزيدوهش، même بالعسل تنتكل تجي طرية بزاف وتجي هايلة. عندنا مغرفه صغيرة تاع الملح اللي هي 5 غرام حوالي هكذاك. هنايا ديروا la vanille ولا zeste، zeste تاع القارص ولا zeste تاع التشينا، zeste citron ولا orange. انا درتها déjà بالتشينا جات روعه، وهذه حنديرها بالقارص ان شاء الله. عندي 530 غرام تاع semoule moyenne، سميد متوسط ماشي رقيق وماشي الخشين، المتوسط يجيكم 3 كيسان وربع. هامليك بالكيل شحال يجيكم؟ 3 كيسان وربع، شوفوا ماشي نصه، ربع. هنا عندنا كيلة تاع ليدام، واش فيها؟ فيها 140 غرام تاع سمن، يجيكم حتى لهنا السمن، ها لا لهنايا خفت نتقلبو. وهذه 60 غرام تاع زبدة، زبدة تجيكم حوالي 2 مغارف كبار معمرين يكونوا. ونجوزو للتحضير. انا مع الاول نجي نفتت هاد الزاست لاخاطش جامد. الماء نجمعو بالماء، الماء نجمعو به يكون من العين، ماشي بارد بزاف وماشي سخون، تاع العين normal عادي. نجو نزيدو عليه القرصه تاع الملاوح، نزيدو عليه السمن هكذا باش هذاك السمن يتنكه بهذيك الريحة تاع ال zeste تاع الليمون، يولي ريح مليح. نجو نزيدو السميد، هكذا ديروا كامل الكمية. الماء يشد لكم على حساب السميد ديالكم. دوك نوري لكم انا شحال راح ندير، نوري لكم العجينة كيفاش القوام ديالها تانيت. هاوليك جبت كاس معمر، نجو نزيدو غير بالعقل. لازم تجينا عجينه تكون طرية، تنطم منا العجينة وتكون طرية. هكذا سيداتي ونسي سادتي نستعملو يدينا. تكفيها شمختها زيادة كاع ماشي غير تكفيها. هاوليك شحال استعملت، 3/4 الكاس. ندو هكا قسمي نشرب السميد تاعنا، سيو نخلطوه مليح هكذايا باش يشرب هذاك السميد. شوفوا العجينة تجيكم ها طرية. انا واش حندير دوكا؟ جيبوا soit papier cuisson باش يساعدكم في الخدمة كيما راكم تشوفوا العجينة تاعنا طرية، ولا انا نحب نستخدم هذوك الساشيات تاع الورق تاع البوراك، هامليك اللي يجوا مع الورقة تاع البوراك. نجي نحبط العجينة ديالي هنا. العجينة ديالي طرية. انايا je préfère نخدمها شوية قبل، من بعد نحطها لتم باش ما تجينيش مشقة. نحبش العجينة كي تجيني مشقة. Voilà، شوفوا بدات تنطلق. Voilà، غير شوية شوية. نحو هذا باش ما يديرونجيناش. نجو نرجعو ال sachet ديالنا، نستناو هنايا، نديرو هنا باش يلصق لي. Voilà، انا حنفتحو مربع على حساب وسمو باش ما نخسرش بزاف الطرف. نتوما تحبوا تفتحوه قطعوه ب l'emporte-pièce، قطعوه ب l'emporte-pièce، تفتحوه بسمك يكون 1 سنتيم، 1.5، 1 سنتيم يكفيه، لاخاطش يكون خشين بزاف من بعد ما يطيب لكمش مليح. Voilà، نسيو نديرو مربع، نسكنولو الاطراف باش ما يكوناش مشقين، يكونوا شابين. وعذرا على هذا التقربيع، دائما نعاونو بهديه soit تاع بلاستيك soit تاع الحديد، كيف كيف تسقم لكم مليح الاطراف. هاوليك فتحتها مستطيلة الشكل، ودوك نشوف كيفاش نجي نقطعها. انا يتبان لي نقطعها على 4 déjà هكذا. قبل ما نقطعها نسيت ما وريت لكمش السمك تاعها، هاوليك. وعلى هادي نستعمل ال sachet باش تجيني سهلة نرفدها. Voilà، تحبوا تستعملوا l'emporte-pièce استعملوا l'emporte-pièce. انا حنقطعها مربعه الشكل باش تجيني سهلة نحمرها من الجوانب من الاطراف. تعينك ميزانك تاع بكري. قطعها واش نجي ندير؟ انا نحب ندير اشكال. اسمع نعطيكم déjà باش ترفدوها، شوفوا تجيكم سهلة. نسقموا لها كامل الاطراف تاعها هكذايا، ومن بعد نجو نديروا لها اشكال. هكذا الطاجين ديالي راني دايراتو يسخن على اقل درجه. نزيدو حبه واحدة اخرى معاكم. سقموا لها كامل الاطراف ونجو نديرو اشكال، نديرهم بهذا. تحبوا ما ديرولاش اشكال، ما ديرولاش اشكال، ونحطوها في الطاجين. هاهم اللي كنحطوهم في الطاجين، الجهة اللي تكون simple ماشي الجهة اللي واسيناها، وما نمسوهمش حتى نشوفوهم حمارو باش نجو نقلبوهم. مازال ما حماروش، النار تكون قليله، نجو نقلبوهم. مازال ما حماروش، بعد نعاود ندورهم. Voilà، كي تحمروه من الجهتين كيما هكذا، نجي نديرلهم هكذا شوية سخونين، دقيقه. وليه ما قدرتش بيد وحده، نتكيها على صاحبتها هكذا، نتكيها معاها. ندورهم، نبقى ندورهم حتى يديروا كامل الاطراف هكذا. هكذا انا نستفهم هكذا ونبقى نقلب فيهم حتى نحمرهم هكذا من les quatre côtés، من غير هادو ما تاع الجوانب، نحمرهم من ثلاث جناب برك حتى نكملو كامل الكمية تاعنا. هاي ليك النتيجة اللي نتحصلوا عليها. دوك هكذا تحبوا تخلوها هكذا، تحبوا تعسلوها الا كانت سخونة ما كان لا تسخنوا العسل، ولا كانت باردة سخنوا شوية العسل وعسلوا بها. انا العسل ما نزيد له والو هكذا. نخليها تشرب. شوفوا هاي ليك، الا درتوها بلا العسل نزيدوا شوية النسبة تاع الملح. هاي ليك نشوفوا بالعسل كيفاش تجي. هاي voilà. وهذه درتها بال zeste تاع تشينا، جات بزاف هايلة، عجبتني خير تاع القارص. انا خلطت لها سميد ال moyen وال fin، تما المتوسط والرقيق. شوفوا كيفاش تجي طرية روعه، ما كترتلاش بزاف رقيق. شوفوا كيفاش جات معسله للقلب. وهاي لك النتيجة اللي تحصلنا عليها. المقادير تلقاهم في صندوق الوصف، معهم كامل les liens تاع les réseaux sociaux. ما تنساوناش بالدعم، j'aime، commentaire و partage، وحنا نتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله. مع السلامة.